ولا حرف القراءة ولا حرف النوم، وقت مشاكل بنص راسك جايب اجلك. عم تفهم شكري؟ عم بفهم عم بفهم. معقول شكري ابن خالتي ياسين ما له علاقة بالمشكلة كلياتها، بتشيله من راسك النوم. أنا أجيتك هالدنيا لأثبت لك إني بقدر أصل لك ويمك أنت تكون وليكني بنص بيتك، حتى لو رحت لآخر الدنيا بقدر أصل لك. عم تفهم ده؟ عم بفهم عم بفهم. أمرك أمرك عبود، أمرك. حاضر حاضر. شوف بعينك، أنا عبود الشامي، أنت بتعرف منيح شو يعني عبود الشامي، مو هيك؟ بعرف. ياسين بتشيله من مخك منوب لأنه ما له علاقة. ما له علاقة، ما له علاقة، ما له علاقة. شو هي؟ ما له علاقة منوب، عم تفهم؟ اسمعوا لا، هلا بيطلع من هون، إيش كان بسمع صوتك قسما بذات الله لأطرعك فشكي موتك بأرضك، عم تفهم؟ لا تحرك، ها؟ لا تحرك، لا تحرك، لا لا تحرك، لا. ولك يا عالم، ولك يا كرفان، عبود هون، ولك عبود هون.